السلام عليكم، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير. في فيديو اليوم إن شاء الله سأجيب على جميع أسئلتكم. طريقة دراسة مادة الفيزياء والرياضيات في أقل من شهرين، وأساتذة أنصح بهم في هذه المواد، زائد مواد الحفظ طريقة حفظها في مدة قصيرة. وهل أنصحكم بالذهاب إلى الثانوية في الفصل الثالث أم لا؟ وكيفية تقسيم الوقت عند البقاء في البيت للدراسة. هذا الفيديو مخصص للطلبة اللي مازال ما بداوش باش يساعدهم على إكمال دروس البرنامج الدراسي في مدة أقل من شهرين. نبدأ أولاً بطريقة دراسة الرياضيات في المدة المتبقية. مادة الرياضيات ننصحكم تخصصوا لها مدة طويلة باش تقراوها. الدرس قراوه من اليوتيوب، فهموه مليح وكتبوا القوانين في ورقة وديروا ملخص للدرس، والله جيبوا الملخص واجد باش ما يضيعلكمش الوقت. كتبوا القوانين وبعدها روحوا حلوا تمارين، وحتى التمارين تاع الباك حلوهم من 2008 إلى 2022، يعني كل محور قراوه وحلوا عليه تمارين ومواضيع البكالوريا للسنوات السابقة، وبعدها انتقلوا لدراسة المحور اللي بعده. وإلا حسيت باللي نسيت درس من دروس الرياضيات تبع هاد الطريقة. إلا قريت الدرس وكملته وحليت التمارين عليه، عاود قرا الملخص والقوانين الخاصة بالدرس السابق. ما تعاودش تقرا الدرس من جديد من اليوتيوب، خاطر يضيع لك بزاف تاع الوقت. والتمارين شوف الحل نتاعهم غير بعينيك، والأسئلة الصعبة عاود حلهم وزيد عليهم تمرين ولا تمرينين باش ما تنساش الدرس. الأساتذة اللي ننصحكم تقراو عندهم مادة الرياضيات هم الأستاذ نور الدين والأستاذ عبد الباسط. الاحتمالات قراوهم من عند الأستاذ نور الدين والأستاذ عبد الباسط. ومحور قسمة فيزات قراوها من عند الأستاذ نور الدين، راح حط ملخص لهذه الوحدة. وكاين الأستاذ عبد الباسط داير فيها 12 فيديو على هذه الوحدة. وكذلك ننصحكم ما تسبقوش درسوا محور على آخر، يعني بداو بالمحور الأول نتاع الدوال وحتى تكملوا هذا المحور عاد درسوا المحور اللي بعده باش ما تتشتتش الأفكار نتاعكم. الآن ننتقل إلى طريقة دراسة مادة الفيزياء. مادة الفيزياء قراوها من اليوتيوب وحاولوا تتفاعلوا مع الدرس باش ما تنساوهش، وديروا ملخص للدرس وحلوا بزاف تاع التمارين. ننصحكم هاد المادة قراوها وحلوا التمارين تاعها مع الأستاذ شعلال سيد أحمد، وحلوا كذلك مواضيع البكالوريا السنوات السابقة من 2008 إلى 2022. حلوا التمارين اللي خاصين بالوحدة اللي تدرسوها. الآن أجيب على سؤال: هل تكفي مدة شهرين لمواد الحفظ؟ أكيد تكفي هذه المدة إذا اتبعتوا هالطريقة. تكملوا مواد الحفظ في 20 يوم فقط. أولاً تلخيص الدروس أو حفظ من الملخصات. ثانياً حفظوا كل يوم مادة صباحاً لمدة 5 ساعات، واعتمدوا على الطرق اللي سبق وشاركتها معكم في القناة تسهل عليكم الحفظ. هاد الطريقة تساعد الناس اللي مازال ما بداوش يحفظوا. الآن ننتقلوا إلى الإجابة عن سؤال: كيفاش تقسموا الوقت للدراسة للبكالوريا كي تقعدوا في البيت؟ في الصباح درسوا من الساعة 6 إلى الساعة 11:30 مواد الحفظ، وفي المساء درسوا من الساعة 2 إلى الساعة 10 مساء مواد الفهم، يعني المواد اللي تطلب فهم من الأحسن درسوها في المساء. الآن ننتقل إلى الإجابة عن سؤال: واش ننصحكم ما تزيدوش تروحوا للثانوية ولا لازم تروحوا؟ إلا ما روحتوش للثانوية في هذه الفترة هم قادرين يعطيوكم 0 في مادة الرياضة، وانتم في هذه الفترة محتاجين لأي نقطة حتى وتكون بسيطة باش تزيد لكم في المعدل، خاصة الناس اللي ضعيفة في الدراسة. كاين اللي مثلا يكون ماشي يدي 9.99 في معدل البكالوريا، بالنقطة نتاع الرياضة قادر يدي 10. وكذلك قادرين يحرموكم باش تجتازوا امتحان البكالوريا التجريبية. والامتحان تاع البكالوريا التجريبية استفدوا منه بزاف، منه تدربوا على الامتحان وتتعلموا كيفاش تختاروا المواضيع، كون عندكم تجربة تستفدوا منها قبل الامتحان الحقيقي. يعني حسب الرأي نتاعي تروحوا أحسن. نتمنى يفيدكم الفيديو نتاع اليوم. نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله، وإلى اللقاء.